يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. دربار आलिया शादपुर शरीफ, आस्ताना आलिया सलियाल शरीफ, जीवे जीवे सोहना जीवे। अल्लाह है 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 अल्लाह है। Inshallah, Qari Ismail Asif of London will recite Quran for approximately 20 minutes, inshallah, and you will not be disappointed. May Allah subhanahu wa ta'ala, like I said before, give us all the ability to recite Quran in such a beautiful andaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق مقتدر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علم القرآن
بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق علم القرآن خلق الإنسان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء
الله أكبر الله أكبر بسم الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ووجدك عائلا فأغنى ألم يجدك يتيما فأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن بسم
الحمد لله الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير صدق الله العظيم. That was Qari Ismail Asif from London.